سلام سلام، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير. فيديو جديد ان شاء الله غادي تشوفوا معايا فيه اهم العروض والتخفيضات اللي دارت كازيون. فان شاء الله الفيديو غادي يكون متنوع، غادي تشوفوا معايا الهميزات اللي جابت كازيون، منهم قراعي ديال العطريه، قراعي ديال الزيت، ال sac ديال ال sport اولا ديال الحمام، بيجامات، سخان، وبزاف ديال العروض، وكذلك حتى التخفيضات اللي دايرين في بعض المواد الغذائية. فخليكم للاخير. وغنبداو على بركة الله باول حاجة، هما هاد القراعي ديال العطريه اللي كيجيو في المجموعة ثلاثة، كيكونوا من الزجاج والغلاق ديالهم من البلاستيك، وثمنهم هو هذا 22 درهم. وجايبين حتى هاد ال sac هذا اللي كتقدروا تستعملوه سواء الحمام او لا salle de sport. بالنسبة للميزان اللي فيه، كتكون فيه بزاف ديال الجيوبه كيف ما كتشوفوا في الصورة المصغره، وفيه deux positions، تقدروا ديروه كشكاره اولا تهزوه في ايديكم، وفيه حتى اللوينات كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالهم هو هذا 100 درهم. وكاين حتى هاد ال carafe اولا قرعه ديال الزاج اللي السعة ديالو كتهز 2 اترو. بالنسبة للكاس راه بوحدو مع الكيسان ديالو، وثمنه هو هذا 40 درهم. جايبين حتى هاد الابريق ديال الشاي، بالنسبة للسعة ديالو كتهز تقريبا اكثر من نص لترو. هادو كيستعملوا من الاغلبية les tisanes، والثمن ديالهم هو هذا 40 درهم. ومن بين الجديد جايبين حتى هاد الزياتات بثمن جد مناسب. بالنسبة الكبيرة السعة ديالها كتهز اترو، والصغيرة كتهز 750 ml. كيجي الغلاق ديالهم من الخشب وحتى البلاطو من الخشب، وجايبينهم بثمن جد مناسب اللي هو هذا 72 درهم. فإلا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش تخلوا لي like للفيديو، وكذلك تشتركوا بالقناة باش يوصلكم ان شاء الله ديما الجديد، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم. ومن بين العروض جايبين حتى هاد البلاطوات ديال الخشب في هاد اللون هذا، كيكونوا في المجموعة ثلاثة، من الحجم الصغير، المتوسط، وكاين حتى الكبير، وهادو ال qualité ديالهم شوية ناقصه، وجايبينهم بهذا الثمن اللي هو 50 درهم. وبنفس الثمن كتقدروا تاخذوا حتى هاد المجموعة ديال الزلايف اللي كتجي فيها ستة، la matière ديالهم من الزاج، فيهم هاد الرجيلات هكا من التحت وتيكونوا منقوشين. هادو راه جايبينهم الثمن اللي هو 50 درهم. ومن بين الجديد اللي جايبين هذا الاسبوع، جايبين حتى هاد القراعي ديال العطريه اللي كتجي في المجموعة 8 ديال القراعي ديال الزاج، وكتجي معاهم هاد السيبوره ديال العود اللي كتكون فيها جوج ديال les étages. بالنسبة للقراعي ديال الزاج راه صغار، الحجم ديالهم صغير ماشي كبير. غادي نحل معكم وحده باش تشوفوا كيفاش كتجي. اللاقه الفوقانيه كتكون من العود، واللي لداخل كتكون من البلاستيك. بالنسبة لل qualité ديال السيبوره راه جاتني ناقصه شوية. هادو راه جايبينهم بثمن ديال 60 درهم. والا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوناش من like الفيديو والاشتراك ديالكم في القناة باش يوصلكم ديما الجديد. ومن بين العروض كذلك جايبين حتى هاد l'ensemble، وجايبين حتى هاد البيجامات على شكل كسيوات، متوفرين فيهم بزاف ديال les tailles وكذلك الشكيلات. فكاين هاد الشكل هذا اللي كيجي مورد، وكاين حتى هاد الشكل هذا، وكاين حتى هاد الشكل هذا. هذا الثمن ديالهم دايرين لهم 120 درهم. حتى هاد البلاطو ديال l'inox من الحجم الكبير، قياس 49 سنتيم على 35 سنتيم، وثمنه هو هذا 100 درهم. وجايبين حتى هاد السخان ديال الماء électrique من la marque كينز. بالنسبة للسعة ديالو راه كيهز اكثر من 2 اترو، والثمن ديالو هو هذا 120 درهم. ومن بين الجديد اللي جايبين حتى هاد ال plaque cuisson ديال الغاز من l'inox، القياس ديال 60 سنتيم. بالنسبة للشعلات راه فيها اربعه، كيجيو فيها جوج صغار وجوج كبار، وثمنهم هو هذا 900 درهم. وجايبين حتى هاد les bols ديال الزاج اللي في المجموعة كتجي سبعه، كيجي واحد كبير وكيجيو معاه ستة صغار. بالنسبة للالوان راه فيهم لوينات وعندهم عده استعمالات، والثمن ديالهم هو هذا 180 درهم. ودابا غادي ندوز معكم التخفيضات، وغنبداو اول حاجة بهاد ال thon من la marque اتلانتا. كيجيو فيها ثلاثة وكيكون معاهم واحد gratuit، فيهم جوج ديال النكهات، كاين من la sauce tomate وكاين من l'huile végétale، وثمنهم هو هذا 27 درهم. وكاين حتى تخفيض زوين في هاد النوعية ديال ال thon، كتجي معاها la sauce حارة بثمن ديال 28 درهم عوض 37 درهم. ودايرين حتى تخفيض زوين في هاد ال pack ديال les sauces اللي فيه المايونيز والموطا وكذلك la sauce tomate بثمن ديال 28 درهم عوض 50 درهم. عندهم حتى هاد ال pack ديال البيض اللي كيجيو فيها 6 ديال الحبات بثمن ديال 8 دراهم. كاين عندهم حتى القرعة ديال ال confiture من la marque عائشه، كاين بجوج ديال النكهات الثمن ديال 16 درهم. دايرين حتى تخفيض زوين في هاد البودغ ديال ال glace من la marque ايديال، متوفرة في ثلاثة ديال النكهات بثمن ديال 12 درهم عوض 15 درهم. والتخفيض شمل حتى هاد les capsules اللي فيهم جوج ديال الشكال بثمن ديال 35 درهم عوض 45 درهم. وكذلك دايرين حتى تخفيض زوين في هاد la sauce hot، يعني صلصه الحارة، بثمن ديال 4 دراهم. واللي من عشاق les biscuits كاين حتى تخفيض زوين في هاد النوعية هادي. هذا البنات كيبقى ب 9 دراهم، ايوا الثمن الاصلي ديالو اللي كان 10 دراهم. كاين حتى تخفيض زوين في هاد la marque هادي ديال الشوكولا، حتى هي بنفس الثمن كتبقى ب 9 دراهم. وكاين حتى تخفيض في هاد la marque من البسكوي اللي كيبقى ب 16 درهم. ومنساش يديروا لكم تخفيض حتى في الزيت اللي كتجي فيها 5 اترو، وهذه كتبقى بثمن ديال 80 درهم. وبالنسبة للناس اللي كتستعمل الروز، فراهم دايرين فيها تخفيض زوين من هاد la marque ديال البسماتي. هذه راه القياس ديالها كتجي فيها كيلو وكتبقى بثمن 20 درهم، هي هو الثمن الاصلي اللي كان 40 درهم. دايرين حتى تخفيض زوين في هاد ال pack ديال سباكيتي، كيجيو ثلاثة كيف ما كتشوفوا، من سعة ديال 500 غرام بثمن ديال 14 درهم. دايرين حتى تخفيض زوين في هاد الخنشه ديال السميده اللي القياس ديالها كيجي فيها 3 كيلو، بالنسبة للثمن ديالها هو هذا كيبقى ب 47 درهم. والتخفيض كذلك دايرينه حتى في الدقيق الكامل من الحجم ديال 5 كيلو، هذه كتبقى ب 37 درهم. وبغيت نشارك معكم حتى هاد النوعية ديال les cakes اولا les cupcakes، هذه كتبقى ب 20 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا اللي كيجيو فيه الشكلاط، هذا كيبقى ب 48 درهم. وتخفيض زوين في هذا ال pack ديال جافيل، وكاين هذاك ال liquide ديال غسيل الاواني اللي كيبقى ب 20 درهم. كاين حتى هذا عرض خاص اللي كيجيو فيه جوج بجوج ديال النكهات وكيبقى ثمن فقط ب 20 درهم. وكاين حتى هاد القرعة ديال الخل اللي كتبقى ب 7 دراهم. وبغيت نشارك معكم هذا ال produit هذا ديال غسيل الاواني اللي كيبقى ب 13 درهم، هادو كاملين ضريب فيهم تخفيض. وهادو كانوا بعض العروض اللي غادي نشارك معكم دابا اللي كانوا تبقاو، ومنهم هاد الطاولة هادي اللي كتجي بحال ماكا pliable كيف ما كتشوفوا، ثمنه هو هذا. كاين حتى هاد les tapis اللي كيجيو في المجموعة، كيجيو 4، كتكون وحده كبيرة وثلاثة صغار كيف ما كتشوفوا، واللون اللي كان متبقي هو هذا فقط وثمنهم هو هذا. وكاين حتى هاد البوشيطه حتى هي كانت مازال متوفرة، هذه البوشيطه اللي كاين يعني ديروا فيها الاوراق اولا الهاتف ديال البحر، هذه كتبقى بثمن ديال 95 درهم وفيها متوفرين جوج ديال الالوان. وكانوا هادو بعض العروض اللي كانوا تبقاو، وكنتمنى من الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديو ان شاء الله ماشي.